المشكله كلها في الشركات الثانيه اللي هو يبيع لك المعده ويقول لك خد جرب عندك. تمام. لما في شركه الطيبين حاجه مختلفه. تمام. مصنع الطيبين بيجرب لك الاله قبل ما يطلع من المكان. أيوة. هي دي الميزه وهي دي الفكره. انا جاي في السكه. هو ده اللي بيميز مصنع الطيبين. تمام. ده بقى الفرن الفئه الثانيه من شركه الطيبين. اصلا انا نسيت اقول لك ان شركه الطيبين بتصنع لك اي فرن حسب راس المال اللي معاك وحسب اختيارك وحسب المواصفات اللي حضرتك تحددها. وبالنسبه للناس اللي زعلانه من شغلنا وبتحاول تقلدنا اقول لهم معلش حاول تاني. الحمد لله والفضل لله تم تسليم فرن سير 3 متر للاستاذ علاء عويس من مدينه طنطا محافظه الغربيه. الحمد لله والفضل لله الاستاذ علاء استلم عده كامله مكونه من فرن 3 متر، عجان 50 كيلو، 40 طاوله، زائد الاستندات والخلطه. في فيديو النهارده هنعرف فيه مواصفات الفرن اللي معانا من الالف للياء، وهنعمل لقاء مع الاستاذ علاء من مدينه طنطا هنعرف فيه رايه في مصنع الطيبين. تابع معايا. اهلا بكم في فيديو جديد على مصنع الطيبين. الحمد لله والفضل لله تم تسليم عده كامله للاستاذ علاء من مدينه طنطا محافظه الغربيه. الفرن اللي معانا او فرن السير اللي معانا مكون من او مواصفاته ايه؟ اول حاجه السير اللي معانا طوله 3 متر، الحصيره 70 سم ماركه النجمه، الموتور الخاص بيه موتور 1.5 حصان اتحاد اوروبي، الجروبوكس مصانع حربيه. عندك التروس الخاصه بالفرن تروس 12 مللي، عندك الشاسيه طول 12 سم سماكه 4 مللي، عندك العزل الخاص بالفرن عزل 10 سم من بدايه الشاسيه لنهايه الشاسيه، عندك الابو الخاص بالفرن ابو حديد حمايه ستانلس، عندك العجل الخاص بالفرن عجل تركي، عندك الولاعات ولاعات ليزر 4 ولاعات بتشتغل على انبوبه البوتاجاز العاديه. ودلوقتي مع الاستاذ علاء من مدينه طنطا محافظه الغربيه. اهلا بك يا استاذ علاء. اهلا وسهلا يا باشا. الاول مبروك على العده اللي استلمتها من مصنع الطيبين. ربنا يخليك يا رب، ربنا يديك الصحه. في كذا سؤال حابب اساله لحضرتك لاي شخص حابب يتعامل مع الطيبين، بس المشكله حابب يستفسر عن بعض الاسئله هسالها لحضرتك انت بحيث ان حضرتك اتعاملت مع مصنع الطيبين. اول سؤال، ايه رايك في شركه الطيبين كالعده اللي انت استلمتها؟ والله انا جيت لابو زياد، والله اتكلمت معاه وقلت له مواصفات السرير اللي انا عايزه ماشي، وكان الرجاله معايا ابو احمد وكان احمد ابنه وكان السيد كانوا معاه وقالوا له المواصفات اللي احنا عايزينها 3 متر وعلى العجانه برضك والخلطه والحاجه ديت. بجد الراجل ما قصرش واتكلم معانا في كل حاجه حلوه، وبجد طلع لنا المواصفات اللي احنا عايزينها كلها بجد. طب حضرتك عجان اصلا؟ لا والله طيب مش عجان. مش عجان. طب لا. اشتريت العده ليه او اشتريتها ازاي او ايه اللي تم؟ والله بص انا صاحب مطعم اصل يعني في ناس من اللي بتشوفنا دلوقتي وبتتابعنا، الناس دي مش ليها علاقه بالشغلانه يعني مش عجان ولا خباز بس حابب يدخل في المشروع وخايف من المشروع. والله انا بتاع مطعم، فالفكره كلها اللي انا هنقل تجربتك ليه. انا والله بتاع مطعم فول وطعميه تمام ماشي. فطبعا يعني الفران اللي حوالينا طيب لما بيجوا مثلا اخد منهم رغيف عيش وكده فلقمه صغيره حاجه ما فيش يعني ما فيش اهتمام فيها ولا حاجات فيها حلوه كده. فطبعا ده اللي انا قررته. طيب قررته يبقى جنب المحل عندي فرن عيش مخصص اللي هو يخدم على المطعم الخاص بيه، يخدم على المطعم ويخدم على الناس اللي حواليا كلها وعلى البلد وكله. لان طبعا عندنا هناك في البلد طبعا مش مظبطين اللقمه صغيره وبفلوس. تمام. فطبعا يعني طبعا لازم تحس باللي حواليك برضه. مين اللي اتفق مع ابو زياد على المواصفات؟ انا والله جيت مع ابو احمد، وكان ابو احمد معايا وكان احمد، واتفقنا والله وقلنا له المواصفات اللي احنا عايزينها والكلام اللي احنا عايزينه كله. بجد ما اثرش معانا في اي حاجه بمرض الله. دلوقتي مع ابو احمد الفني اللي استلم او اتعاقد مع ابو زياد، طبعا زي ما احنا عارفين ان الاستاذ علاء ده مش له في المجال او واخد المجال يخدم على المطعم الخاص بيه، فتواصل مع ابو احمد عشان يجي يشوف العده، سواء الاول يتعاقد عليها ويقول له المواصفات اللي هو طالبها، وبعد كده هو اللي هيستلم العده. دلوقتي يا ابو احمد حضرتك طبعا فاهم في الشغلانه. تمام. العده اللي استلمتها دي
عده كويسه ولا كويسة. حاجه تمشي الحال؟ لا بأمان. كويسه كويسه، هي لو مش كويسه وجاي على سمعه الراجل على الشغل اللي هو بيعمله اول انا ما كنتش جيت لحد عنده. تمام. ماشي، انا سامع، انا جاي على سمعه الراجل ده اللي هو شغله تمام نمبر 1، شغله 10 على 10. طب انت سمعت دلوقتي اللي انت سمعته هو اللي انت شفته؟ انا ما سمعتش، انا شفت بعيني. تمام. شفت يعني انت رحت هناك وكلمته على التليفون، يا ابو زيد الامر 1 2 3، قال لي تعالى وكل حاجه مجابه. والراجل بصراحه ما قصرش معايا، والحاجه اللي واللي انا طلبتها بلساني شفتها بقدام. ورغيف العيش اللي طلع؟ لا، والرغيف بالصلاه على النبي، بس مش عاجيني. وانا اطلع احلى منه عشان عاجيني. تمام. ده كتجربه. ما انا فاهم. ما هي المشكله كلها المشكله كلها في الشركات الثانيه اللي هو يبيع لك المعده ويقول لك خد جرب عندك. تمام. لما في شركه الطيبين حاجه مختلفه. تمام. مصنع الطيبين بيجرب لك الاله قبل ما يطلع من المكان. أيوة. هي دي الميزه وهي دي الفكره. انا جاي في الثقه، هو ده اللي بيميز مصنع الطيبين. تمام. انا جاي للثقه. طيب، الله يبارك له ابو زياد. الله يخليك. النصيحه الاخيره تنصح الناس بالتعامل مع مصنع الطيبين؟ يجوا لمصنع الطيبين ابو زياد نمبر 1. الله يكرمك والله نمبر 1، مش كلام والله العظيم. ربنا يجعلها فتحه خير عليكم. اللهم امين يا رب. في المشروع يا رب. اللهم امين يا رب. اللهم امين.